بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله سبحانه وتعالى يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الدقائق عن 7 أبواب تدخل منها المعاصي على الإنسان، وهذه 7 الأبواب هي على عدد أبواب النار، وينبغي للإنسان أن يجتهد في إغلاق هذه الأبواب بقدر ما يستطيع. فالباب الأول حفظ اللفظات، حفظ اللسان. عامة عذاب القبر من اللسان، وأكثر ما يدخل الناس النار اللسان، وخطر اللسان على الإنسان عظيم. وعلى كل حال آفاته كثيرة جدا، ويكفي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا بالفاحش البذيء. هذه المعاصي الأربعة، اللعن والطعن والفحش والبذاءة، هي غالب آفات اللسان. تجد الإنسان كثير اللعن أو كثير الطعن أو الفحش أو البذاءة. فعلى كل حال من حفظ هذا اللسان نجا. قال ابن القيم عليه رحمة الله: وذكر الله دواء وذكر الناس داء. والعجيب أن الإنسان يقتحم الداء ويترك الدواء. علاج هذه الآفة باختصار هو كثرة ذكر الله، هو كثرة ذكر الله. إن كان عند الإنسان آفات كثيرة في لسانه، فإن الذكر هذا يعالج، يسدد هذه الغرماء من خلال هذا الذكر. وكثرة الاستغفار: يا معشر النساء إني رأيتكن أكثر أهل النار. ثم قال: يكثرن اللعن، وأرشدهن إلى كثرة الاستغفار والصدقة. هذا الباب الأول. الباب الثاني حفظ النظرات، النظر، وأوله أسف وآخره تلف. ومن حفظ بصره حفظ فرجه. وقالوا العلماء: لماذا حفظ البصر هو سبب حفظ الفرج؟ قالوا: لأن النظرة سهم مسموم من سهام إبليس. من ترك اتقاء الله سبحانه وتعالى عوضها الله سبحانه وتعالى حلاوة إيمان يجدها في قلبه. وأكبر ما يهلك الناس، وأكثر ما يفسد القلوب، وأكثر سبب في قساوة القلوب هو تخليط البصر. تخليط البصر عاد في هذه الأزمنة المتأخرة مع هذه الجوالات، مع هذه الوسائل، أصبح أكبر سبب لهلاك الإنسان بصره، لأن أصبحت المعاصي عليه بالساعات. والتخليط هذا يفسد القلب. وبالنسبة لنظر الحرام، ابن مفلح عليه رحمة الله يقول: وينبغي على العاقل حفظ نظره، فإن العين من ناحية الحرام ترى الشيء الغير مقدور عليه على غير ما هو عليه، يعني ترى جميل ولو إن شيء عادي. فالشيء اللي ما هو مقدور عليه والشيء الحرام يكبر في عين الإنسان ويعظم. ومن هنا غض البصر من أعظم ما يكون على الإنسان في سبب نجاته. إذا حفظ هذا البصر يغلق باب من أبواب النار على نفسه، وأعظم باب يفسد القلب، وأعظم باب يسبب قساوة القلب هو تخليط البصر. ولذلك النظرة الأولى للإنسان قال: لا يا علي، لا تتبع النظرة بعد النظرة، فإن لك الأولى وليست لك الآخرة. مثل الإنسان الصائم إذا نسي فأكل ما عليه حرج، لكن لو ذكر أو ذكر فإنه إذا أكل بعد ذلك يفسد صيامه. وكذلك الإنسان قد يقع بصر على حرام من غير إرادة منه، لكن لو استمر هو كالإنسان الصائم اللي نسي فأكل ثم استمر. فعلى كل حال حفظ البصر هو أعظم سبب في حفظ الفرج. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. هذا الباب الثاني.
الباب الثالث حفظ التفكير، حفظ التفكير. وهذا التفكير خطير على الإنسان، لأن أولها نظرة وآخرها فكرة، والفكر هذا إذا استمر الإنسان عليه قد يؤدي إلى هلاكه، خصوصا في نظر الحرام والتفكير في المحرمات أو التفكير في الأمور الغير ذا. فالتفكير هو يحرك الشهوة، والإنسان إذا استطاع أن يشغل نفسه بالحق وإلا ستشغله بالباطل. هذا كلام بعض العلماء يقول: من لم يشغل نفسه بالحق شغلته بالباطل. فالإنسان عند المنام عندما يكون يخلو قد يفكر في أشياء كثيرة، لكن استطاع أن يشغل نفسه بالذكر وبالتسبيح ويشغل نفسه بذكر الله سبحانه وتعالى، فإنه يكفي الباب التفكير هذا اللي هو مداخل الشيطان، لأن محركات الشهوة كثيرة، وأبرزها التفكير والنظر، أبرزها التفكير والنظر. والشهوة صورت بأنها زي الصخرة أو الحجرة العظيمة المعلقة في الجبل، يعني تحتاج بس هي تنتظر واحد بس يحركها بحركة بسيطة، وإذا تحركت الشهوة فهي مثل هذه الصخرة التي حركت فسقطت، فإن لا يستطيع إيقافها. إذا تحركت الشهوة في الإنسان لا ينفع معها لا عقل ولا إيمان إلا من رحمه الله، الشهوة إذا تحركت. ولهذا محركات الشهوة الخلوة، وكذلك النظر، كذلك التفكير، هذه خطيرة على الإنسان، يخلو بالحرام أو يخلو بنفسه في ذاك. ولهذا قال: إذا خلوت بريبة والنفس داعية للطغيان. فتذكر الإنسان، يتذكر إيش؟ نظر الكريم الرحمن. فعلى كل حال هذه الباب الثالث حفظ الخطرات وحفظ اللفظات وحفظ النظرات. جاء الباب الرابع حفظ الخطوات. الخطوات الإنسان على حالتين: إما يخرج في طاعة الله، وإما يخرج في معصية الله. كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، إما إنه يخرج إلى المسجد وإما إنه يخرج إلى المعصية أيا كانت. وقد تسهلت المعاصي في هذه الأيام، وأصبحت يعني الإنسان يذهب إلى أماكن كثيرة. فعلى كل حال إما أنه تكون خطوات الإنسان في الحرام أو تكون خطواته في طاعة الله. إن كانت في طاعة الله فكل خطوة له بها حسنة، وإن كانت في معصية الله فالويل له. فهو يغدو. هذه الثالثة، يعني ينظر الإنسان حينما يغدو أين سيذهب، هل هو سيذهب بطاعة الله أو يذهب في معصية الله. هذا الباب الرابع. الباب الخامس حفظ السمع. والسمع خطير جدا، وهو ينقل لك الأشياء الخارجية، هو نعمة من نعم الله على الإنسان. يعني يتذكر الإنسان الأصم، يعني إذا كان إنسان في مجلس والناس يضحكون والناس يعني يتبادلون الحديث وهو لا يدري ماذا يقولون ولماذا يضحكون، فتجده يتألم. فكيف بالإنسان إذا استخدم هذه النعمة في معصية الله؟ وما أكثر معاصي السمع كثيرة جدا. فمن حفظ هذا السمع، لأنه سيفسد القلب، السمع يفسد القلب. والسمع من أعظم الأسباب التي توقع الإنسان في المحرمات الكبيرة. السمع والنظر، السمع والنظر، السمع والنظر يحركان الشهوة، ولذلك لا بد الإنسان يقفل هذين البابين. هذين البابين خطيرين جدا. السمع، سمع الحرام ونظر الحرام، خطيرة بكل ما تعنيه الكلمة. وقد تساهل الناس في هذه الأزمنة الأخيرة في السماع أو في النظر، ولذلك فسدت القلوب. وكانت يعني جرت هذه الأبواب لأنها تدخل على الإنسان المعاصي وتدخل عليه السيئات. فهنيئا لمن حفظ سمعه وحفظ بصره. باقي بابين. الباب السادس هو البطن، والباب السابع هو الفرج، شهوات الغي في البطون والفروج. بالنسبة للبطن، من أكل الحلال
طاع الله شاء أم أبى. شوف باختصار: أكل الحلال، شرب الحرام، أكل الحلال، شرب الحلال، هذا يورث الطاعات. من أكل أو شرب الحلال طاع الله شاء أم أبى. من أكل الحرام أو شرب الحرام عصى الله شاء أم أبى. إذن المعصية هذه خطيرة، حتى أن أبو بكر الصديق لما أخبره الخادم إنه جاء بالطعام من شيء تكهن به، أدخل يده في جوفه وقال: والله إني لا أخرجن هذه اللقمة حتى لو ما تخرج إلا مع نفسي، مع أنه كان جائع وما تساهل في هذا، لأنه يقال في الأثر: دانك يعني شيء يسير من الحرام تتركه خير من أن تحج 500 حجة، يعني 500 سنة، يعني كل عام سنة. دانك من الحرام. ترك المحرمات، أكل الحرام خطير. أيما لحم نبت من سحت فالنار به. طبعا أكل الحرام وشرب الحرام تساهل به الناس كثير جدا، وقد أدخل عليهم أبواب سوء كثيرة. يعني يكفي أن الإنسان لا تستجاب دعوته، يكفي أن الإنسان أن تدخل عليه المعاصي شاء أم أبى، بس في أكل الحرام وشربه. هذا الباب السادس. الباب السابع: حفظ الفرج. والفرج يحتاج إلى حفظين، سواء أن الإنسان في سترة أو في الإنسان يستر هذا الفرج، أو أنه يقع في الحرام. حفظ الفرج هذا كما في الحديث: من يضمن ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. ضمان من النبي صلى الله عليه وسلم لمن استطاع أن يحفظ لسانه ويحفظ فرجه أن يدخل الجنة. قالوا: لماذا العضوين هذين إذا حفظهما الإنسان؟ قالوا: من حفظ ما بين رجليه وما بين لحييه فإنه سيحفظ جميع بقية الجوارح. كل الجوارح على هذين العضوين إذا حفظهما الإنسان نجا. وهذه حفظ الفروج مهم جدا. وسبحان الله، إذا تساهل الإنسان في كشف عورته أو تساهل في الوقوع في الحرام عاقبه الله بعقوبات كثيرة. يعني عندكم الزنا، إذا وقع الإنسان فيه يسلط عليه الأمراض، يسلط عليه الفقر، يسلط عليه عقوبات كثيرة جدا. بالنسبة للتعري، يكفي أن الإنسان إذا تعرى أنها علامة على فقدان أعظم علامة من علامات الإيمان، الحياء. حتى أنه ورد في عذاب القبر أن الإنسان إذا قالوا إن من أسباب عذاب القبر عدم التستر، في الحديث عدم التستر عند قضاء الحاجة، فعذب في القبر. طيب هذا ما ستر عورته عند قضاء حاجته وعذب طيب هذا اللي يتعرى تعري كامل أو يقع في كيف يكون حاله؟ والله إني أذكر رجلين ذهبا إلى بلاد الكفار، وسبحان الله أرادوا يدخلون نادي العراة، يبغون يرون ما هنالك من هذه الأمور التي الغريبة في هذا العالم الغريب. فذهب إلى هذا النادي، قالوا ما جوهم في ملابسهم يبغون يتفرجون، قالوا ما أحد يدخل إلا عاري. فدخل كل واحد منهما في غرفة على أن يتعرون، وبعد ما يعني خلى كل واحد بنفسه قال: كيف أخرج على صاحبي وأنا يعني عريان، يعني متجرد من ملابسي، كيف؟ فسبحان الله من غير اتفاق بينهم خرج ولم يخلع ملابسهم. ترى هذا الأمر ليس من أجل أن هذا علامة إيمان. الإيمان لا زال موجود عندهم. الإيمان إذا فقد وقع الإنسان في المحرمات وتعرى، وإذا أراد الله يهلك إنسان نزع منه إيش؟ الحياء. إذا رأيت إنسان تريد إنسان تشوفه يتعرى، اعلم أن الله غاضب عليه، واعلم أن الله سبحانه وتعالى قد نزع منه أعظم لباس للإيمان، لباس الحياء. ومن هنا هذا الكلام كله اللي سمعتموه كله يرجع إلى خصلة واحدة. الأبواب السبعة ذي كلها ترجع إلى خصلة واحدة اللي هي القلب. القلب
إذا تعلق بفساد معين من هذه الأبواب، إذا تعلق بفساد لا يقبل النصح. القلب إذا تعلق، ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. إذن لماذا نقول إن القلب إذا تعلق بفساد لا يقبل النصح؟ قال في الحديث: حبك للشيء يعمي ويصم، لا يسمع ولا يبصر. مهما وعظ ومهما نوصح فإن لا يقبل لا النصح ولا يقبل شيء إذا تعلق بفساد. ولهذا قفل هذه الأبواب ال7 يؤدي إلى حفظ هذا القلب، وهذا القلب إذا صلحت سائر الجوارح كلها. هنيئا لمن قفل على نفسه هذه الأبواب. أسأل الله أن يقينا شهوات الغي في البطون والفروج، وأن يجيرنا بحوله وقوة من مضلات الفتن والهوى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.